Uh, just waiting for more people to show off. We got about 3 people now watching. السلام عليكم. سلام ياسين، سلام صباح. نستناو شوية وقت، نزيدو شوية وقت حتى ما يتصلوا بنا الناس آخرين. في نفس الوقت نحاول باش معناتها نعرضوا الناس اللي في الصفحة تاعنا. كمال العمري، السلام عليكم. ممكن حوالي 5 دقائق ونبدأ إن شاء الله. وفي نفس الوقت نحاول باش نعرضوا الناس اللي في الصفحة تاعنا. ومتأسف إذا كان في أي إشكال تقني، لأن مش متعود نعمل الأشياء هذه، ممكن السبب الوحيد اللي خلاني نقوم بهذه البادرة هذه هي الأزمة العالمية اللي تمر بها معظم الدول في العالم فيما يخص وباء كورونا. تجربتي مع الفيسبوك عندها حوالي أسبوع أو أسبوعين. سلام نبيل، سلام مهدي ديزاد، أحمد منى، السلام عليكم. سلام ياسين. إذا ممكن معناتها توصلوا المسج للناس اللي تعرفوهم في الجروب تاعكم. عندنا حوالي 20 واحد الآن يتابعوا فينا. أمينة، السلام عليكم. دوي بآسيا، سلام. If you can share please. نجيب، السلام عليكم. سيد علي، سلام. عندنا حوالي الآن 24 متتبع. لو ممكن ما نوصلوها ل100 متتبع حتى تعم الفايدة إن شاء الله. السلام عليكم سيد أحمد. نجيب كذلك. آسيا.
فيما يخص مثلا الموضوع تاع اليوم، نشكر الناس اللي على بلاتفورم تاع ملتقى الجالية الجزائرية في بريطانيا اللي طلبوا مني معناتها نتكلم في ما يخص الموضوع الساعة هو كورونا. Le sujet de l'actualité, la pandémie du virus كورونا، وباء الكورونا اللي حد الآن عام قاس دول كثيرة في العالم ويسبب مشاكل كبيرة من كل النواحي. نحاول نتطرق لها بإسهاب وبسرعة لأن ما عندناش الوقت. السينابيل الموضوع قلنا وباء كورونا، خاصة موجه للجالية اللي في الخارج. معناتها كان الناس اللي ما عندهمش معلومات وما يعرفوش منين يتلقاو المعلومات تاعهم، ومعناتها الوسائل التواصل الاجتماعي تلعب دور في هذه المواضيع كما هذه، وممكن معناتها يكون عندها اشياء ايجابيه ومعلومات دقيقه وصحيحه، كما يكون عندها اشياء سلبيه وتوصل معلومات غلطه، وهذا ممكن يكون عندها تاثير على الناس من مدى سلبيا. وفيه تاني انا متاكد فيه مجموعه كبيره وافراد كثير من الجاليه في الخارج اللي عندهم مشكل التواصل، مشكل اللغه، خاصه ممكن النساء اللي في البيت واللي ما هاجروا مؤخرا وما زالهم مش متمكنين من اللغه، اما في فرنسا او في انجلترا او في اي بلد يتكلم البلدان يتكلموا لغات مختلفه. السلام عليكم مروان، في كان بليز شير، ممكن معناتها توصلوا تتقاسموا هذا اللينك هذا مع الجروب اللي متواجدين فيهم، معناتها المجموعات اللي متواجده فيهم، حتى معناتها يكون عدد اكبر من الناس اللي يلتحقوا بنا. لحد الان فيها 26 فقط. دليل السلام عليكم امينه. طبيب هذا نعم. لما نبتدي الكلام معناتها I will introduce myself، معناتها نعطي نبذة صغيرة على فيما يخص الشخص تاعي، حتى وإن هذا مش المهم في الموضوع، لكن المهم الموضوع اللي حنتكلموا فيه. ثلاثين مشاهد لحد الآن. حوالي معناتها 2 و 3 دقائق ونتصلوا. الموضوع يا أمينة حنتكلموا فيما يخص وباء الكورونا. ممكن يكون الوقت مش مناسب، مش عارف، حتى ولأن الناس معظم الناس جالسة في البيت مش تشتغل للأسباب المعروفة. وعليكم السلام حسن. نبدأ الآن. السلام عليكم جميعا. نحاول نتكلم باللغة الدارجة الفصحى تاعنا، معناتها يمكن يكون فيها خليط تاع فرنسية إنجليزية وعربية، واللي ما يفهمش أي شيء ومعناتها عنده أي
استفسار ممكن معناتها في الأخير لما نكمل الموضوع يسأل سؤال باختصار، وإذا ممكن معناتها ما تكررش الأسئلة لأن ما عندناش وقت كثير نتكلموا فيه. راح نتكلموا على كما قلنا وباء الكورونا. وشو هي الكورونا؟ كورونا هو فيروس سي فيروس، والفيروس يختلف على البكتيريا. الفيروس معناتها يكون العدوى تاعو تكون قوية وينتشر بسرعة، ومعظم الأحيان معناتها ما عندوش دواء. ليش سموه كورونا؟ الكورونا is coming from crown، لا كورون ولا التاج، عنده شكل تاج محيط به، وهو ينتمي لنفس العائلة same family، c'est la même famille. الكورونا اللي حصل في 2002 ما سمي بالسارس، severe acute respiratory syndrome، حصل في 2002. هذا كان التهاب حاد في الجهاز التنفس، وهذا اختصار سارس بالإنجليزية. وفي 2011 عفوا كان فيه الميرز. هذا الميرز معناتها ميدل ايست ريسبيراتوري سيندروم، معناتها الشرق الأوسط، مرض تنفسي من الشرق الأوسط بالتحديد في السعودية جدة أظن. هادو ينتميوا هاد ثلاثة الفيروسات. دونك قلنا السارس في 2002 والمارس في 2011، وهذا كورونا في 2019 آخر 2019 ديسمبر 2019. هادو نفس العائلة. واش يختلف الآن الكورونا؟ فيروس الكورونا يختلف. معناتها الفيروسات في غالبها معناتها تنتهج سلوكات مختلفة، معناتها تتغير الجينات تاعها والبيهيفير تاعها، معناتها السلوكات تاعها تتغير وتتغير الوصف تاعها. لما تدخل في الخلية ممكن تتغير وتخرج من بعد بصفة واحدة أخرى، ولهذا يصعب تشخيصها ويصعب إيجاد لها دواء مخصص. يعني difficile معناتها de les tester, de les dépister et de les traiter. C'est ça le caractère des virus. هذه خاصية الفيروسات، ماشي معناتها كيما البكتيريا. وش الفرق بين كورونا وكوفيد 19؟ هذه معناتها معلومات بسيطة، بدخل أي واحد الإنترنت معناتها يلقى هذه المعلومات هذه. لكن حتى باش معناتها توصل الفكرة للناس، الكورونا فيروس معناتها هو الفيروس في حد ذاته. الكوفيد ما هي أعراض أو مرض اللي يسبوا الكورونا. كوفيد اختصار تاعه هو كورونا فيروس ديزيز 19. علاش 19؟ لأن ما اكتشف في 2019 كما قلنا. هذا أول مرة ظهر في نتكلم على كورونا الحالي. هذا ظهر في ووهان، وهذه مدينة في الصين، ومشهورة بالبيع الحيوانات، إما حيوانات أليفة اللي تستهلك أو إما حيوانات المفترسة. ولما معناتها نحاولوا نقارنوا بين الكورونا تاع اللي كان سبب السارس والكورونا اللي سبب المارس. السارس كما قلنا 2002 والمارس في 2011 فيه تشابه. مثلا الكورونا هذا الحالي يشابه الكورونا تاع السارس في حوالي 79% فيما يخص التشكيلة الجينية تاعو، في لا كومبوزونت جينيتيك، وحوالي 50% يشابه المارس. على هذا قلت أنا في الأول أن الفيروسات هذه لما تدخل في الخلية تتغير وتتبنى شكل آخر، وبعدها تبدأ تنتقل من الإنسان للإنسان ولا عبر حيوانات الناقلة، وما تخرج بصفة واحدة أخرى.
وعلى هذه من الصعب معناتها الواحد معناتها في مده قصيره ان معناتها يمكن يشخص ويدرس ويلقى الدواء المناسب والناجع لهذه الفيروسات pour détecter, dépister et trouver le traitement spécifique. C'est un peu difficile à faire dans une période courte. ونظن ان معناتها الكورونا هذا معناتها في الحالات الثلاثه اللي ذكرناها في السارس والميرس والكوفيد هذا 19 ولا يعيطوا له كوفيد 2 لان الاولين بين قوسين كانوا كورونا او كوفيد 1 لكن ما كانوش ينتظروا ان راح يجي كوفيد 2 لكن على هذا معناتها ممكن تلقاو هذه التسميه هذه تاع كوفيد 2. المصدر تاعهم نظن انه جاء من حيوان مفترس هو البات لا شوفسوري ولا الخفاش وكان المصدر الاساسي تاعو. وفيما يخص هذا الكوفيد والكورونا الحالي يظنوا انه انتقل عن طريق البانغولين مش عارفين كيف يسموه بالعربي. اللي يعرف الاسم بالعربي يحطوا معناتها هذا البانغولين هذا كان ناقل. وعلاش معناتها هي ابتداء ما كانش معناتها الفيروسات هذه مفترض انها ما تنتقلش من انسان لانسان لكن لما الانسان يقترب بيهاندل يتعامل مع الحيوانات هذه اللي فيها فيروسات لأن الحيوانات تعيش في أماكن معناتها مش نظيفة وفي الغابات وفي الفورست والجنجلز مش عارف ما عندهاش personal individual hygiene كما معناتها النظافة الشخصية اللي معناتها متوفرة عند الإنسان وعلى هذا معناتها تكون مصدر الأمراض والفيروسات والبكتيريات. حتى هذه الحيوانات ممكن معناتها تمرض ومعناتها الأقوى فيها اللي يعيش ومعناتها اللي عنده المناعة ولا قابلية للمرض ممكن يمرض ويشفى كما أن ممكن يهلك ويموت بالفيروسات أو البكتيريات اللي تقيسه. هذه هي طبيعة الحياة وطبيعة الحياة في عند الحيوانات. قلنا المصدر كان الخفاش البات أو الشوفسوري وانتقل عن طريق البانغولين فيما يخص الكورونا أو كوفيد 19 وانتقل عن طريق الجمل لما صار الميرس في الميدل ايست في السعودية في 2012 وكان انطلق عن طريق الطيور لما كان السارس في 2002 وهذا دائما التعامل الإنساني مع الحيوانات. كانوا اثنين السارس والكورونا الحالي مصدرهم الصين والميرس 2011 كان المصدر تاعه السعودية. الناقل هو الحيوانات وعلى هذا الواحد لما يتعامل مع الحيوانات ياخذ حذره. وحتى لو تروح حديقة حيوانات وتروح مثلا هنا في انجلترا وفي اوروبا وين معناتها يكون عندك تقترب من الحيوانات دائما معناتها يوفروا الوسائل باش الواحد لما يخرج من البارك ولا من الحديقة ولا يكون يمس حيوانات اليفة نهدر اللي ممكن يقترب منها الانسان دائما يحثوك باش تغسل يدك ويوجدوا لك الوسائل باش الواحد ينظف يديه قبل ما يروح ياكل ولا يمس خاصة الوجه اللي عبروا معناتها ممكن ينتقل الفيروس للجهاز التنفسي ويسبب مشاكل معناتها إما فيروس أو بكتيريا أو أي مرض آخر اللي يتنقل عن طريق الهواء. كما قلت الكورونا الحالي هذا عنده مش يسموه احنا لا بيريود دانكيباسيون ولا الانكيبيشن تايم
مدة الحضانة إذا كان التعبير صحيح. مش معناتها مدة الحضانة، معناتها المدة اللي يكون فيها الفيروس في جسم الإنسان، لكن يكون ما يكونش فيه ظهور علامات. There is no symptoms, there is no signs, but the virus is inside the body. وهذا الشيء يسموها الأخصائيون بالإيميون إيفيجن، ليفازيون إيمينيتير. معناتها وكأن الفيروس يتخفى في جسم الإنسان ويعمل الأشغال تاعو ويغير الشكل تاعو في الجهاز الكروموزومي تاعو يتغير، وبعدها تبدأ تظهر الأعراض. وهذه المدة هذه تاع بين 1 و 14 سنة الإنسان ما يظهر عليه حتى عرض صحي، هذه مدة خطيرة ومهمة جدا، لأن في المدة هذه اللي ممكن معناتها العدوى تنتقل لأشخاص كثيرين، معناتها الناس اللي يروحوا يعملوا شوبينج، اللي يروحوا للسوق، للعائلات، الحفلات، الايفنتس تاع معناتها الرياضه، والناس يروحوا للملاعب ومش عارف. معناتها نعطيكم مثل في كوريا الجنوبيه، لانهم عندهم تقنيات وتكنولوجيات عاليه، لقاو باللي ان فيه كانت وحده كانت حامله الفيروس ما كانش عندها اعراض في هذه المده تاع الحضانه تاع انكيوبيشن، لا فاز دانكيباسيون، هي اللي كانت سبب في عدوى تاع 60% من الناس اللي اصابهم مرض الكورونا في كوريا الجنوبيه. وما دام كوريا الجنوبيه عندها التقنيات، معناتها عملوا تحاليل و تيستينغ، عندهم الكاباسيتي دوله متقدمه، وعملوا ابليكيشن، وكانوا يتبعوا في الناس اللي عملوا لهم تيستينغ، اللي عملوا لهم فحوصات، يتبعوهم الكترونيكيا في كم ابليكيشن، ويشوفوا الناس هذو اتصلوا بمين، ومن بعد يتابعوا الناس اللي اتصلوا بيهم ويشوفوا شكون اللي عنده العدوى وشكون اللي لازم يعملوا له تيست، بعد ما يحصروا المرض. على هذا الناس العالم كله ومنظمة الصحة العالمية والأخصائيين وحتى مع المسيرين والسياسيين يلقوا بأن الحل الوحيد هو الحجر وعدم معناتها الاحتكاك بالناس والأماكن المكتظة، لأن المشكلة هي في العدوى، والعدوى معناتها ممكن الإنسان يتجنبها بالعزلة. شكون اللي معناتها معرض للمرض؟ أي واحد معرض للمرض، أي واحد، مهما كان السن تاعو، مهما كان الجنس تاعو، ومهما كانت المشاكل الصحية تاعو. لكن الإحصائيات حتى الآن تقول، والشيء اللي نشاهده في كل يوم، أن معظم الناس اللي معرضين للمرض هم الناس اللي بين قوسين فوق 60 سنة، الناس اللي عندهم ممكن الأشياء اللي قاعد سامعين بها، والناس اللي عندهم أمراض مزمنة، المرض اللي عندهم مشكل في الديابات، دايابيتيس، السكري، مرض السكري، اللي عندهم مشاكل القلب، اللي عندهم مشاكل الضغط، الهيبرتونسيون ارتيريال، انسيفيسونس كاردياك، أي مشكل قلب، اللي عندهم مرض الرب، الأزمة، أو مرض التنفس الحاد، كرونيك أيروي ديزيز، المدخنين، لأن الناس اللي بتدخن معناتها عندهم عند الجهاز التنفسي تاعهم معناتها يبدأ ينضر وينقاس مع مر السنين ومع كمية تدخين في اليوم. وحتى خارج موضوع الكورونا، الناس اللي يدخنوا على مدة معناتها يكون عندهم مشكل تنفسي حاد مش ممكن العلاج تاعو، وهذا الناس هذو يكونوا معرضين معناتها يتقاسوا أكثر، وتكون الأعراض تاعهم ممكن توصل للخطورة لما يقيسهم الفيروسات، أي فيروسات أو أي بكتيريا اللي تتنقل عن طريق الهواء. فيما يخص التنقل، قلنا التنقل عن طريق الهواء،
التنقل عن طريق الهواء معناتها جاي من البزاق او الصلايفه، قطرات البزاق تاع البزاق تاع الانسان. لما الانسان يهدر، لما الانسان يصرخ، لما الانسان يعطس، لما الانسان يسعل، فيه آلاف وملايين تاع قطرات صغيرة ممكن كان اللي تتشاف بالعين. معناتها ممكن تكون تهضر مع واحد يتكلم معه تشوف قطرات تاع الرذاذ تاع البزاق تاعو والأصاليف تخرج من الفم تاعو. هذه فيها آلاف وملايين تاع الفيروسات، إما كورونا أي فيروس واحد آخر. لما ممكن تدخل لك مباشرة الجهاز التنفسي تاعك، كيما ممكن تطيح على وجهك، ولما تلمس وجهك وتمس الفم ولا الأنف ولا أي شيء من هذا، معناتها توصل الفيروس بطريقة غير مقصودة للجهاز التنفسي، وبعد الفيروس يبدأ معناتها يدير في التخريب داخل الجهاز التنفسي. ممكن القطرات تاع البزاق هذه أو سوائل من جسم الإنسان معناتها تطيح على أماكن صلبة، تكون معناتها ممكن في المطبخ، في المائدة اللي تاكلوا عليها، في الحمام، خاصة الناس اللي تخرج برا، في الأيدي تاع الأبواب، معناتها اللي هاندل دور هاندلز، الكمبيوترز إذا استعملتوا الكمبيوتر في الأماكن العمومية، الهاتف تاع الأماكن العمومية، أي شيء معناتها يلمس من طرف العامة معناتها ممكن يكون فيه تلوث بكتيريا، فيروسات. وعلى هذه الواحد معناتها من الصعب باش واحد ياخذ العادة هذه باش ما يلمش الوجه تاعو قبل ما يغسل يديه. هذا شيء ضروري. هذه معناتها تكون معناتها أشياء بديهية لأي واحد. وكان الناس عندهم العادة هذه تاع مثلا يلمس الوجه تاعو، يحك الوجه تاعو، يخلي الفيروس يلتصق بالوجه تاعو، ممكن ينتقل للجهاز التنفسي. قلنا إذا الناس اللي تصاب هي الناس الكبيرة في السن، اللي عندهم أمراض مزمنة، واللي عندهم مشكل في المناعة، إما مشكل مناعة معناتهم ليميليتي ريدويت، ممكن مناعة مكتسبة، أو مناعة تسبب فيها معناتها علاج علاج مرض السرطان، خاصة الناس اللي يعملوا لاشيميوثيرابي. فيما يخص النساء الحوامل، النساء الحوامل مش معناتها معرضات، ماهمش معرضين أكثر من الناس عاديين، لكن لما ينقاسوا بأي مرض في الجهاز التنفسي معناتها يقدر يكون معناتها خطير. وعلى هذا معناتها من أحسن معناتها ياخذوا الحيطة أكثر من الناس العاديين. مثلا كلش معناتها كم لازم ناخذوا الحيطة. كم معناتها ممكن فيما يخص الفيروس المدة اللي ممكن يعيش فيها في الهواء الطلق، وخاصة على المسطحات الصلبة، لي سيرفاس سوليد هارد سيرفيسز، يقدر يعيش من بضع ساعات لمدة أيام. وعلى هذه معناتها تنظيف هذه المساحات معناتها الأبواب، مداخل الأيدي تاع الأبواب والدور هاندلز والهارد سيرفيسز، تنظيف تاعهم بانتظام. شيء آخر فيما يخص أعراض الفيروس، لما نوصل الأعراض ما يوليش فيروس كورونا، ما يوليش كورونا فيروس، تولي كوفيد، تولي مرض. معناتها ننتقلوا من الجرثومة اللي لا ترى بالعين إلى أعراض المرض اللي هو كوفيد، كورونا فيروس ديزيز. الأعراض متعددة، معناتها ممكن الواحد لما يجيه المرض يمر على كل الأعراض. وأنا نعرف الناس نعرفهم شخصيا اللي تقريبا مروا بكل الأعراض. بينها مثلا المعروفة هي الحمى، مثلا temperature high temperature. السعال معظم الأحيان هو السعال الجاف، معناتها السعال الجاف الواحد يحس بالجفاف في الحلق تاعو، very dry airway،
ومثلا عنده الرغبه باش يشرب الماء كثير، مثلا كانه عنده حاجه مش عارف حاجه غريبه في الحلق، وفي حريق وفيه جفاف في الحلق. وهذه هي المرحله الاولى اللي يكون فيها الفيروس في المنطقه العليا تاع الجهاز التنفسي، وبعدها يبدا ينزل تحت للرئه. كما ممكن يكون عنده صداع، headaches، maux de tête، ممكن يكون عنده ألم في الجسم وفي العضلات، مثلا الوجع كامل في الجسم، كأي flu symptoms، كأي بردة نزلة برد، وش نعيطوا احنا في العام الجزائري لا غريب. لكن هذه تختلف على غريب. ما فيش سيلان الأنف، فيه جفاف، فيه حريق، فيه ألم في الرقبة، فيه ثاني أعراض الجهاز الهضمي، ممكن تكون فيه دايريا، ممكن يكون فيه دياري، ممكن فيه إسهال. في بعض الأحيان فيه كان عند إسهال عند أطفال، ومن بعد الناس الكبار أو الآباء بعد أيام كانت عندهم أعراض تاع الكورونا، فيما يخص الحمى والسعال الجاف وكل. فيما يخص الإسهال عند الأطفال لقوا باللي مثلا الفيروس ممكن يكون موجود في فضلات الأطفال، حتى ولا الأطفال معظم الأطفال ما عندهمش أعراض المرض، لكن لقوا مثلا ممكن يكون في فضلات الأطفال، اكسكريمنت ليسكريمون تاع دي زونفون. حوالي 80%، ممكن نقول حتى 90% الناس يجيها المرض إما بأعراض خفيفة كأي نزلة برد كومن غريب ليجير، بين أعراض خفيفة ومتوسطة. كاين ناس بيجيهم المرض وما يشعروش به كامل. معناتها في الأيام العادية ممكن تقسم الناس اللي حواليك يقول لك أنا عمري ولا جاتني غريب. ممكن هذا الناس عندهم مناعة قوية وعلى هذا ما يضروش، وممكن مثلا عايشين في عزلة وياخذوا الاحتياط تاعهم فيما يخص النظافة الشخصية والأشياء هذه. في حوالي 10 ل 20% معناتها الأعراض تكون من متوسطة إلى خطيرة. Les symptômes seront de modéré à sévère, from medium to severe symptoms. اللي عندهم معناتها أعراض متوسطة الخطيرة ممكن معناتها يدخلوا خاصة الحاجة اللي ما ذكرتهاش هو ضيق في التنفس. لما الفيروس يحبط للقصبة الهوائية، للأطخاشي والقصبات الهوائية لي بومون الرئتين، تم تبدا المشكلة معناتها يبدا يحطم في الجهاز التنفسي الدقيق، لا ميكرو ريسبيراسيون. ونعرفوا بلي في هذا المستوى هذا وين يحصل تبادل الأكسجين والغازات بين الرئتين وبين الدم. معناتها الإنسان يتنفس الهواء، الأكسجين يدخل الرئتين، يوصل معناتها أوعية صغيرة في الرئتين، بعد فيه يكون تبادل مع الكرويات الحمراء لي جلوبيل روج، وبعد هذاك الأكسجين اللي هو أساسي للحياة تاعنا، هذاك الأكسجين ينقل بالجهاز من الرئتين طريقة معقدة، الرئتين يروح كامل الأجهزة فيما بها الدماغ، القلب، أي كل جهاز، الجلد، كل جهاز. ما نقدر نعيش بدون الأكسجين. الخلية الصغيرة لازم لها أكسجين، إذا ما فيك أكسجين تموت. معناتها لو حطيت معناتها أنقارو ولا حطيت شريط معناتها ربطت الأصبع تاعك 10 دقائق وليزرق، لأن ما فيش أكسجين.
ما فيش دم يوصل للخلايا تاعو، ولا خليته اكثر من ساعتين الاصبع هذا ممكن يموت. هنا الخطوره لما توصل الفيروس يوصل للاجهزه الدقيقه في الرئتين، معناتها يخلق دمار، ومعناتها يمنع انتقال الاكسجين للاوعيه اللي في سونغان. وهنا تبدا المشكله، وهذه مرحله خطيره، ومع الاسف معناتها فيها عدد الوفيات كبير. ولما نوصل للمرحله هذه معظم الناس يكونوا معناتها في العنايه المركزه تحت التنفس الاصطناعي، معناتها يكونوا سو لي ريسبيراتور فنتيليتد. وكما قلت لما الانسان يوصل للمرحله هذه مع الاسف عدد الوفيات حيكون عالي. الحل الوحيد لحد الان هي الوقايه، والمثل يقول لك الوقايه خير من العلاج، والمؤسسات والدول تركز على هذه الاشياء، فيما فيها النظافه الشخصيه والنظافه العامه ونظافه المحيط. فيما يخص التقارب الاجتماعي social distancing، الانسان لازم يخلي مسافه بينه وبين الناس، اما في الناس اللي يعرفهم او في الخارج اذا كان مضطر انه يخرج، مثلا يروح الشركه. الناس يعيطوا هنا مثلا بريطانيا عندهم كي وركرز، لي ترافايور كلي، مش عارف اذا مثلا الناس اللي عمال ومثلا الصحه شرطه مش عارف انا، اللي مثلا الشغل تاعهم اساسي سوشيال سيرفيسز لازم يروحوا. لا هذو لازم ياخذوا الاحتياط تاعهم فيما يخص التباعد الاجتماعي social distancing، كما قلت النظافه في كل وقت. والاشد من هذا هو الحجر، لي كونفينمون ولا ايزولاسيون، معناتها الناس اللي ما عندهمش اي غرض يخرجوا ليه لازم يبقاو في البيت. وهذا احسن وسيله باش نقضوا على العدوى، لان كما قلنا العدوى جات من الحيوانات، وبعد انتقلت للانسان، لما الانسان مس الحيوان، وبعد ولات تنتقل من الانسان للانسان. ممكن هذه الفيروسات هذه كانت طول الوقت هذا في عند الحيوان، فيهم اللي يمرض، فيهم اللي عندهم مناعه وما يصير له حتى شيء، وفيهم اللي يمرض ويموت. لكن لما التعامل مع الحيوان مع مر السنين والعصور تتغير، والانسان ولا يحتك اكثر بالحيوانات، خاصه الحيوانات المفترسه، هالك وين وصلنا. فيما يخص ممكن الناس يستألوا على الدواء. لحد الآن ما فيش دواء. فيه تجارب. ممكن أي واحد يطلع لك في السوشيال ميديا ولا يطلع لك في التلفزيون ولا يقول لك عندي دواء. أي دواء يصنع يكون مبني على أسس علمية. Chaque médicament produit doit être basé sur des bases scientifiques. وش معناتها؟ معناتها تصنيع أي دواء جديد يمر على مراحل، ومن مرحلة المخبر، مرحلة التجريب على الحيوانات، وبعدها مرحلة التجريب على المتطوعين، الناس مش مراد متطوعين يجربوا عليهم، وبعدها مرحلة التجريب على المرضى. وبعدها يكون فيه هذه تاخذ مرحلة طويلة، وبعدها يكون فيه متى publishing هذه الأشياء هذه معناتها تنشر في الوسائل التواصل، مثلا الجورنالز، ميديكال جورنالز، في اللي يجونوا ميديكو،
لما يعملوا التجارب معناتها يعملوا التجارب على كما نقول هنا دي زيشانتيون على different groups. معناتها any trial had to go through different phases and use of different groups. معناتها التجربة تكون على عدة جروبات، مش عارف كيف الكلمة بالعربية، عدة مجموعات. تكون المجموعة اللي تعطى لها الدواء والمجموعة وش يعطوها كنترول جروب. ولازم فيه مرحلة وين لازم معناتها المريض ما يكونش وش يعطوا لها دبل بلايند ستادي، ايتود دوبل افيغل جو كروا. معناتها الطبيب يعطي الدواء لصنف معين من الناس وهو ما يكونش عارف واش عطاه، على هذه يسموها دوبل افيغل. معناتها ما يكونش عارف واش عطاه والمريض ما يكونش عارف واش تلقى، اما مريض او اما متطوع، ça dépend de la phase. ومن بعدين يعملوا تحليل، they analyze they need to analyze the data. معناتها في اخر المطاف معناتها لازم يحلوا هذه الارقام اللي تحصلوا عليها والاستجابه تاع الاعراض اللي صارت، اي سايد افكت، لي زيفي سيكوندير، معناتها الاشياء الايجابيه الاشياء السلبيه، يقارنوها يدرسوها ومن بعد ينشروها باش تكون عندها قابلية للإنتاج وتستعمل في الأمراض وتنتشر في العالم كله. وإلا معناتها حيكون فيها شك والناس ما تتقبلهاش، لأن هذه الشركات اللي تصنع الدواء معناتها تكلف لها أموال كثيرة، ومعناتها على هذه لازم الدراسة تكون معمقة ودقيقة باش الدواء يكون متقبل عند أهل الاختصاص. وش الآن اللي راهو سائد في وسائل الإعلام هو الكلوروكين أو هيدروكسي كلوروكوين. هذا دواء قديم معروف وكان يستعمل في داء الملاريا. وش the hydroxychloroquine is a treatment has been there for many years and been used for a different type of disease, which is malaria, and it's got a different way of acting. It has been used in China, استعمل في الصين كتجربة ماشي كعلاج متخصص. It has been used in China, in Spain, and recently in France as a trial بطريقة تقريبا عشوائية. هذه الأشياء هذه ممكن تصرى. You can use a trial, it's possible, you can try anything, but it has to go through some ethics. There are guidelines and there are ways and protocols how to do a trial study. أي تجربة أي دواء لازم يكون على قاعدة علمية ويكون تابع معناتها مسرح له من الناس اللي متخصصين فيما يخص أخلاقيات المهنة. So far, according to the numbers, it seems to be doing something. The hydroxychloroquine, it seems to be doing something, but the study is not big enough and is not well structured to basically convince people to start using it at higher scale, because people are basically they are bound to basically the way they practice and they are reliable in what they do. If any side effect, which can be in this particular case, they basically they will be reliable if anything happens. So you need to seek ethical approval
you need to seek patient consent. لازم مثلا يكون لازم المريض يوافق على العلاج او الاهل تاعو اذا المريض ما كانش معناتها في صحه جيده تسمح له انه يعطي الخض الاوكي للناس باش تعالجوا بهذا الدواء اللي راهو في محطه التجربه لحد الان. ولازم الاطباء اللي يقدموا الدواء هذا معناتها يشرحوا معناتها الاعراض اللي ممكن الاعراض الجانبيه اللي ممكن تسببها هذا الدواء. Just to explain that, this healthcare, I mean, maybe involved in giving this treatment, had to basically seek ethical approval, patient consent, and they really should basically put it black or white explain the side effects and the consequences. So they basically not reliable if things might not work or get wrong. There are other treatment which have been used again for other diseases like the antiviral treatment who's been used in the AIDS. كان فيه أدوية أخرى اللي معناتها استعملت في أمراض أخرى فيما فيها كما نقولوا إحنا بالجزائرية السيدا أو الإيدز. كذلك معناتها تجارب فقط، ما فيش تجربة في نطاق كبير باش معناتها ممكن تتوثق وتستعمل بطريقة فعالة. فيه there is also this is probably more something which is more relevant to healthcare people. Just to summarize, there are few trials regarding treatment, but you need really bigger study to basically get ethical approval and get expert approval so it can be widely used, and we hope that will be the case. Just حتى الواحد يختصر الموضوع، الأدوية اللي تستعمل لحد الآن هي عبارة عن تجارب. لحد الآن بين قوسين اللي ممكن معناتها أعطاه أشياء ملموسة هو الهيدرو كلوروكوين ولا لا كلوروكين. لا كلوروكين فيها توكسيك مضرة. الهيدرو كلوروكوين عنده أقل ضرر. الناس اللي راح تروح للصيدليات وتشتري هذه الأشياء وتتناولها بدون استشارة الأخصائي، هذا خطر ممكن يؤدي لأسباب مشاكل صحية خطيرة أكثر من الكورونا. Just talking about self-prescription in relation to chloroquine, this can be quite dangerous. People have to be careful. Do not self-prescribe, especially I'm talking in countries where it will be really impossible to do it here. But with basically the new technology, people can get things over the net. This can be quite dangerous. I wouldn't recommend, I wouldn't advise, and there's really dangerous things. Don't do it. If anything is there, it will be basically published and will be used for all. I'm just going to, because I got some feedback saying people couldn't, some people there couldn't understand what I was talking in Arabic. I'm just going to summarize in English quickly, maybe a few minutes. The corona is a virus, it's not a bacteria. So far, there's no treatment. It derives from the SARS, the COVID SARS, which caused the SARS. The SARS is severe acute respiratory syndrome, which basically took place in 2002 in China again. And then you got the MERS, the Middle East Respiratory Syndrome, which appeared in 2011 in the Saudi. They are the same family, but they mutate, they change form, and this is why it is very difficult to track and test and treat. Viruses are very delicate. They don't live long outside a human body or animal body.
This is really difficult to basically track and study. You need really high tech and very special means and equipment and technology to basically investigate, test, treat, and tackle. As I said, they are really they got huge similarity between the three, and this is what this corona, we call it COVID-2. COVID is coronavirus disease. 19 is because it appeared in December 2019, coming from China, transmitted via pangolins, and the source of it seemed to be bats, and because people are getting closer to handling animals, mainly wild animals, we taking the basically precautions, washing hands, and in general hygiene, personal hygiene, environmental hygiene. The corona is got incubation time. It's basically incubation time is the time where it's in silent state. It doesn't basically show any signs or symptoms. It goes from 1 day to 14 days, and it's really critical period through which people might be carrying the virus without knowing, and then they're transmitting it to other people, especially vulnerable people. And that can be your mom, your dad, your uncle, especially vulnerable, the elderly. You go hugging, kissing, and all that, and you're passing on deadly virus. I mean, people who are not educated, this cannot get into their head and their brain, especially the elderly. They cannot understand why their relatives, their children are distancing. They have to be really gentle and try to explain to them, because something is not visible. It's just virtual, dangerous. This is like the way I look at it is like dealing with radioactive material, where you cannot see, you cannot smell, you cannot feel, but you can get contaminated and deadly contaminated. This is something which we call, during this incubation period from 1 to 14 days, it's called immune evasion. This is where the virus is within the body, and specifically within the cells in the body, and basically causes a bit of damage within the inner cell, and then changes form, and then comes, and then basically in a way it tricks the immune system. So this is why it's not there's no manifestation. Early manifestation takes time, because there is silent, is disguised, doing things, and then comes out and start the fight with the immune system, and then you start getting the symptoms, all the symptoms. As I said, affected people are the elderly, the people who got comorbidities. He's got underlying chronic diseases, diabetes, heart problem, blood pressure, you name it, is there. Obesity, people who are immunosuppressed, either acquired because they have some illnesses and diseases that affect the immunity, and you got immunity is caused by treatment or other illnesses, such as chemotherapy when treating cancer, or some immunotherapy treatment for other diseases which might reduce people's immunity. Smokers, please, if you smoke, stop it. With or without coronavirus, smoking is really bad, and it can get to the point it causes irreversible damages to the lung, and when you see it, is really frustrating and really not something nice towards. Even as a health professional, is really not nice to see someone who's really gasping for air when you get to that point, and they live on oxygen, and they are prone to other illnesses, and mainly chest infection, either from bacteria or viruses. And these people tend to get exacerbation during winter time, and we see them a lot in hospitals. Elderly people, especially with airway problem, chronic lung disease or COPD, they tend to fill up hospitals bed during winter, and that because they are
prone to this infection. Either they were smokers or they were exposed to chemicals, whatever, and that caused them irreversible damage to their lungs. So we said elderly, people with underlying problem, medical problems, smokers, pregnant ladies, they're not more prone to that, but if they get it, it can be quite serious. So this is why they have to take that precaution. Keep distance, stay at home is very, very, very important. The symptoms, you get really rush through this. These are different from the usual flu symptoms, the seasonal flu symptoms. We're talking about high temperature, dry cough, not chesty cough, although it can be chesty later on because of infection. It can turn into bacterial infection. You might get sore throats. It's like dryness, like either you got thorns or sand in your throat, burning sensation, and then you get that sensation that you're very dry. You want to drink, and then you may get headache and achy muscle and joint everywhere. The other thing you might get at later stage, or when you get to moderate to severe stage, you may get respiratory problem. Hard breathing is like, so people describe it as having a heavy weight on my chest. You might get symptoms like digestive symptoms like diarrhea. You might get a few of them. You might get none, and you go through it without any problems. You might get a few, as you might get all of them. The worst bit would be the difficulty in breathing. Again, it's about 80% of people might get it without no symptoms, or might get it in really mild way. And these people are, if they are not well educated, they are hard to convince because they are carrying the virus and thinking that doesn't exist, but they are basically, these are the dangerous group of people because they are carrier. People who are sick, they stay at home, they know, but people who are healthy, they're carrying the disease to others. But 10 to 20% present moderate to severe, and mortality 3 to 5% people die from it so far. And when we say 3 to 5%, it depends on the situation where you are, the precaution taken, the resources, the health system, and all that will contribute to basically the outcome. People who reach intensive care, the prognosis or the outcome is not great. We're talking about up to 50%, if not more, people do not make it. And that because the virus has gone as far as the basically smaller part in the lung, which prevent oxygen or air exchange between the lungs and the blood. And we say that oxygen is really vital for our body, for our organs, for every single cell within our body. If we haven't got oxygen, we're starving of oxygen. Basically, the organ will die. If you've got many organs dying, obviously the human being will follow. The cure is prevention. Prevention more than anything else. Stay at home, keep distance, because the virus is airborne. It's transmitted through saliva, through droplet. As if I've been talking for maybe an hour now. If I had people facing me, we have plenty of really tiny saliva droplet from me. If I was infected, I would be basically transmitting to people. The droplet would probably land on people's face, and then as they basically wipe or whatever, the virus get into their nostrils and then mouth and then down the throat. This is how you get the initial symptoms, and then down the lungs, and then where the damage starts. It can land on hard surfaces, usually tables. When you go, this is why they close restaurant, coffees, shop and all. I've got plenty of people in and out, touching nose, face, going to toilet, to the bathroom,
handling doors and all that, and got one after the other. The best example of this is in South Korea, where this lady was affected by the virus, and when they tracked her back, they found that she affected 60% of the population in South Korea. Unbelievable, but it's true. But they basically, South Korea, they're quite a developed country. They got the means, so they were ahead in terms of testing people, and then they linked that to an electronic application, and they were basically tracking people, all the infected, the positive people, and see who they were mixing with, and then they basically made a link, and this is how they found out how things started. Same thing, I think, started in China, where they got this cameras everywhere, basically scanning people's faces, and they see who is who, and where they come from, and whether they've been positive or negative, or they're still in the red area. If you're red area, you're not basically affected yet, so you're at risk, or you haven't basically fulfilled the requirement, which is the 14 days isolation. You are restricted from moving from one place to the other, because you can be a risk of transmitting the disease to other place. Just to basically wrap up, I did speak about the treatment, and I think I spoke in English in that right now the treatment is supportive. There are trials around the world, but they're not basically big trials which basically obey to the structure of any study. So any basically new treatment put on the market, it has basically to go through this phases of laboratory work, trial on animal, trial on volunteers, trial on really sick people, and then do basically double blind study with control group. Double blind mean the health professional and the group of patient volunteers, they don't know what they're giving, but it's all scientifically fenced and all well organized. It's not that simple. So far it's supportive. Anyone who ended up in hospital, that's, we're talking about people who got really severe symptoms, mainly difficulty in breathing, when they start lacking oxygen in the blood, those are admitted to hospital, either hospital ward if the symptoms are not bad, or they might end up in intensive care if things worsen. As I said, it's mainly supportive. We're talking about oxygen, we're bringing temperature down. The thing I really I need to highlight is anti-inflammatory. I'm talking about ibuprofen, Nurofen. They are not recommended, because part of the process is that as the body is infected, basically there is an inflammatory reaction to the virus who invaded the body. So if you take an anti-inflammatory drug, that can basically worsen things, because you are inhibiting the body reaction. If you've got temperature or anything like that, take water, like sort of bath, shower. Paracetamol is good. Just make sure you take the right dose, don't overdose yourself. And especially with the crisis like this, people can go from one crisis to the another. So like when you get basically obsessed about washing, and all the time they might cause skin damage, you might end up with eczema. I've seen pictures of people using alcohol gel solution, and they went smoking or near a flame, and they end up with severe burns in the hands. So be careful. You don't want to go from one crisis to the other. Basically, I'm just going to these few minutes challenges. I will try to do this quickly in English and Arabic. So future challenges. Probably most of you had or have got like sort of mixed feeling of weird things. Some of us try to basically face it with kind of jokes and kind of this is not real, it's not happening, and they express that through basically laughter, jokes, and we can see plenty of this on coronavirus, and they won't probably
really realize that they see dead bodies, and I don't hope that will happen to anyone, but it's a reality, it's a fact, it's happening. Others basically are aware and overreacted, and they might get to a stage where basically very nervous, and they might get to basically depressive stage. So be careful. You have to basically get together. But whatever are the differences, help each other, communicate, occupy yourself by, I don't know, reading, learning Quran, teaching people. I mean, plenty of people back home, they can basically go online and do structured tuitions, English, sport, whatever. This is really valuable time. Spend time with your family. This thing what we call post-trauma stress disorder. Just to remind you, when there was Gulf War I and II, there were more victims after the war. I'm talking about soldiers. More victims after the war than people who died during the war, and that's because of depression. Many soldiers in the USA, in Britain, and if my memory is good, I'm talking about 24,000 who basically were affected, and plenty of suicidal acts and self-harming from depression, from what they've seen during the war. And there were, I think, just about 4,000 dead during the war itself. So just this to bear in mind, and I hope the expert they basically look ahead and work and plan for this. The other, as I said, there might be mental issues, and people who already got mental things, and they find themselves in self-confinement, and they cannot get out. They cannot do the things they used to do. That might turn into mental issues. There might be conflict within the same family. Argument is probably happening because there's plenty of free time that people do not know how to use it. There might be social issues because people now, they're not interacting physically. So once the ban is over, you're talking about weeks, maybe months. And that relationship, I don't know how it's going to be. It's going to stay the same. It's going to be people, they do not understand. They are not well educated. They basically cannot understand how this person is not visiting me, is not asking about me anymore, and that may cause some kind of conflict. So something people need to think about and plan ahead. Economic, this is my thinking. I'm not an expert. Right now, many people lost their job. The income is much down. It's affecting all sectors, no exceptions. So people who've got finance in their hands at the leadership level, they get to the point where basically they're just basically spending, and there will be a time where we returning that money in a way or another. So we might see taxes going up, we might see VATs going up, we might see people salaries going down, we might see people being made redundant. I don't know, but that's something we need to bear in mind and plan for it. Or maybe internationally, maybe political issues, and I see now we see like political diversity are not allied anymore in somehow, and there's some conflict, people fighting for medical equipment and hijacking things. So I don't know what the future, the near future is hiding. نتكلم بالعربية إذا استطعت فيما يخص التحديات في المستقبل. التحديات حتكون تحديات صحية، لأن الأماكن والبلدان اللي ما عندهاش منظومة صحية صلبة حتعاني، وما حيكون عندها مشاكل كبيرة باش ما تعالج الناس اللي مرضى، والناس اللي متى كانوا يعالجوا بطريقة خارج الكورونا كانوا يعالجوا بطريقة طبيعية، معناتها العلاج تاعهم توقف. وانا نحكي لك مثلا بريطانيا كل العمليات الجراحية توقفت، معناتها الاوت بيشنت كلينيك، معناتها الفحوصات اللي غير مستعجلة توقفت، معناتها اسابيع. اذا ممكن كانت مستشفى كان يشوف 1000 مريض، مثلا القلب، الرئة،
الجلد، كل هذه الاشياء توقفت. معناتها الناس هذه راح تتراكم، وممكن الاشياء الامراض تاعها حتتازم، ومن بعدها لما يرفع الحظر معناتها حيكون معناتها عدد كبير وضخم من الناس اللي كانوا ينتظروا باش يديروا المتابعه الصحيه تاعهم. هذا راح يكون مشكل في المستقبل. لازم الناس المسؤولين وخاصه الناس المرضى يتفهموا الاشياء هذه. هذا حتكون فيها مثلا الناس تنتظر لمده طويله. فيه مثلا الامراض العصبيه، كما قلت معناتها بعد اي ازمه معناتها ممكن يكون فيه تداعيات عصبيه، يعيطوا له بوست تروماتيك ستريس ديزوردر، معناتها يكون نوبات عصبيه جراء اي صدمه. وعطيت المثل تاع حروب الخليج، وين بعد الحرب كان فيه اكثر موتى من تاع فيما يخص الجنود البريطانيين والامريكيين، كان اكثر موتى بعد الحرب كما كان فيه في وقت الحرب، لان كانت الجنود كان عندهم صدمات وادت الى الانتحار على اساس مشاكل ذهنيه وعصبيه، انهيار عصبي. ممكن يكون مشاكل فيما يخص التواصل بين الأقارب، ممكن في نفس الأسرة اللي كان مثلا الإنسان مثلا اللي كان عنده التزامات ومثلا ممكن يقضي وقت كبير في الخارج، عنده التزامات، عنده الأشغال تاعو، عنده الترفيه تاعو، معناتها يجبر انه يبقى في البيت، وهذه ممكن تؤدي الى ازمات نفسيه، وممكن عندها تكون عندها تداعيات اخرى في داخل الاسره. على هذا الانسان لازم يخمم ويتمالك نفسه، ويحاول متى يلقى المساعده اما عند الاخصائيين وعند الزملاء الاصحاب والعائله، ويحاول معناتها يقضي الفراغ هذا، يعني الوقت هذا ثمين في اشياء اخرى، قراءه قران، حفظ قران، رياضه، تواصل اجتماعي ايجابي مش سلبي، مش معناتها بيمشي في التفاهات، معناتها يحاول يبني على الايجابي ولا على شيء سلبي. معناتها خاصه في الجزائر الناس اللي عايشه في الخارج متمكنين من اللغه، ممكن يعملوا تواصل، يعملوا حلقات تاع تعليم اللغه. فيه شباب في الجزائر كثير اللي معناتها يحبوا يتعلموا اللغه الانجليزيه واي لغه اخرى، ممكن يعملوا جروبات ويديروا معناتها دراسه اللغه الانجليزيه بطريقه منظمه واحترافيه، او اي شيء اخر، رياضيات، خاصه مثلا هنا في انجلترا في هذا العام هذا ما كاش بكالوريا. ابناء الجاليه اللي ممكن معناتها يعطوا دروس في اي مجال لخوتهم في الجزائر، يعملوا جروبات ويعملوها بطريقه منتظمه واحترافيه، حتى ما تتعامل يعم الشيء وما تستفاد اكثر عدد من الناس، والإنسان يعمر الفراغ تاعو. كان ممكن تكون فيه كذلك في المستقبل تكون فيه تداعيات اجتماعية، لأن الآن التواصل نقص والدخل تاع الفرد نقص، والإنسان كان عنده ارتباطات إما إنسانية ارتباطات مالية، ولما ينقطع الدخل وينقطع مثلا التواصل معناتها هذه ممكن تكون إشكالية فيما بعد، خاصة الناس اللي ماشي متفاهمين الأمر ومعناتها ماشي مصدقين أن الأشياء هذه حاصلة وموجودة، وما يعطوش ممكن ما يعطوش عذر أي واحد. كذلك ما يكون فيها تداعيات سياسية كما يشوفوا عامة في الأخبار، مثلا في هذه الدول الكبرى حتى مثلا بالمستوى اللي فيه العلمي والتكنولوجي والسياسي، ما توصلت لحد أنها ما تحجز أشياء باش تابع لها في عرض البحر فيما يخص الوسائل الطبية، ما تأخذها عنوة، وهذا ممكن يسبب مشاكل سياسية في المستقبل.
هذا كل ما كنت أردت أن أقول. أنا الناس اللي تشرف على البلاتفورم هذه، تشرف على الصفحة هذه تاع الفيسبوك، عرضوني باش نتكلم في هذا الموضوع، موضوع طبي لا أكثر ولا أقل. وأنا خممت كثير فيما يخص خواتنا في الجزائر اللي ممكن ما عندهمش الوسائل اللي نحن عندنا في الخارج، في أوروبا، في أمريكا، في مكان. قمت بمبادرة شخصية في عندها حوالي أسبوعين الآن. أنا ما كان عندي علاقة بالسوشيال ميديا والفيسبوك، كنت عايش تقريبا نقول منعزل، ما كان فيه تواصل فيما يخص السوشيال ميديا. لكن شفت أن من غير أخلاقي، من غير مش من غير الإنساني، من غير حرام معناتها باختصار أن واحد يشوف ناس في حاجة، ناس تموت، ناس مرضى، وما يقدمش مساعدة حتى ولو كانت قليلة. وعلى هذه أنا نشأت صفحة عن في بلاتفورم يسموها Just Giving، وهذا معناتها باش نجمع أموال. خاصة أنا نوجه نداء للجالية في الخارج. 6 ملايين جزائري في الخارج. لو 1,000,000 واحد من الجزائريين اللي في الخارج كل واحد أعطاه 1 يورو ولا 1 يورو ولا 1 باوند ولا 1 دولار ولا أي العملة اللي في أي بلد تكون فيه، ممكن نحصل على 1,000,000. وهذا كما ما تلتزمنا به أنه يروح من مصدر الوسائل نحكي على خاصة وسائل الحماية تاع الأطباء، حماية الأطباء، وبعض المستلزمات اللي تستعمل طريقة واحدة، les produits médicaux jetables single use product اللي يحتاجهم الطاقم الطبي وشبه الطبي في الجزائر باش يعتنيوا بالمرضى اللي هما خاوتنا، أمهاتنا، وخاوتكم وأمهاتكم. 1 يورو، 1 باوند، 1 دولار ما حيكون كثير أظن على أي واحد فينا، خاصة لما تصرفوا في شيء نبيل كيما هذا. I was going to say that in English. Basically, I've been invited, and I'm thankful to them by the platform of this page to basically talk about this pandemic related to Corona. So thank you for inviting me and letting me talk. The other thing, basically, I'm raising money for our brothers, sisters, and parents in Algeria, and mainly the frontliners, the medical staff who are basically fighting. And you can see from videos and in the social media, they're basically in many places very bad-handed. They're basically fighting and doing their best to help people who are affected. In some areas they haven't got the simplest and they are reusing things which are meant to be single use. So this platform is just given. If you enter my page on Facebook, the link there, I'm not expecting you, especially in this difficult time where people probably they're not working, there's not much income, but people who can basically addressing the Algerian community abroad. It's basically evaluated about 6 million Algerian living abroad. If at least 1 million spend £1, $1, one euro in this noble cause, trying to basically buy protective clothing and disposable or consumable equipment for our medical staff in Algeria. Thank you. Shukran. Assalamu alaikum. If there are any questions,
I will spend a lot of time, sorry for this. If you've got any questions, I'll try to answer a few of them, but please keep it related either to the subject or to my basically fundraising. If you're interested, I don't know if it's allowed, please fire. Any questions? أي سؤال؟ كان واحد، انا ما ندخلش في، كان واحد سألني على دواء راهو متداول خاصة في الإعلام. الدواء ماهوش، باش ما نذكرش الأسماء، نحاول نكون مهني ونحترم نفسي، نحترم الناس، ونحترم المبادئ والأخلاق تاعي. كما قلت شرحت في الآخر، أي دواء يخرج العالم لازم يكون مطابق مبني على أسس علمية، ويمر بمراحل، ويحتاج مدة باش يوصل للسوق ويقولوا هذا دواء مضاد للشيء هذا ولا مضاد للشيء هذا. لحد الآن الأدوية اللي ذكرتها هي في إطار التجربة وفقط. لما تكون معناتها أدوية مختصة يقولوا هذا الدواء يفيد، معناتها حيكون متداول ويباع مش الأشخاص، لكن معناتها يكون عند الناس الاختصاص ويعالجوا به. Lilia, I had so many hospital appointment cancelled. You have to, we are in the same situation. If I have to go to hospital, it will be cancelled. GPs are now mainly doing consultation over the phone. If you think, you feel that your case is not urgent, it's not a must, stay at home, just don't go. If there is a need, there is urgency, and you've got basically a routine appointment, something really serious, they will do you, they will call you. I'm talking about Britain. The cases you need doing, they are being referred, in some cases, really needed, they cannot wait, they are being referred to private hospitals to be done. Because as you know, private hospitals, they tend not to do emergency cases. So anything elective, not urgent, they tend to be diverted. So if you're going to hospital because of your back pain, just stay home, take painkillers and whatever, and stay home, don't go. Because even if you are not affected, you might get affected. But if you think, your doctor will tell you, there's no doubt about that. If your case is serious, I'm sure they will take you on board. Gloves important. No, Lilia, wearing masks and gloves. Staying home is the best. If you feel okay, wearing the main thing is social distancing. If you feel comfortable wearing a mask, whatever. But so many people, the mask life doesn't last long. The best one will last you 6 hours. You might have some kind of protection, but that doesn't mean if you're a mask you can go to a party or festivity or whatever, or gathering, or don't. And I've seen people doing it the wrong way, including unfortunately health professionals. I've seen that where they wear a mask, they touch it, they put it down, and then they scratch their face. The mask get contaminated as you approach an infected area or infected. Gloves, the same things. Best wash your hands. It's fine if it makes you feel comfortable. That's fine, but make sure that the virus stays longer in plastic or rubber more than basically surviving on your skin, because you will be washing it. And washing, we're talking just water and soap, because the virus is vulnerable to soap. It just basically get disintegrated by the effect of soap. It will have no effect. And the other thing, if you got the whole planet wearing masks and gloves, so we have no
nothing left for the people who really need it. And we're talking about health professionals. And there's a crisis right now everywhere. So please be reasonable. Vitamin C. Yes, you can use vitamin C. Don't overdo it. It doesn't cure you. It's just one of these things. They say it helps with the immunity system. But what I tend to do, I just keep it natural. Vitamin C, take oranges. If you feel comfortable, okay, you can have vitamin C, you can have vitamins, whatever, vitamin D, whatever. But that doesn't really is going to basically make you immune from things. The best one is prevention, and prevention by staying away from things. Yes, Asia, children can be affected, but they can be a carrier more than there were few here and then. And the one I heard about, they had some serious underlying problem, but not necessarily that they worsened because of the virus, but because they had a virus just by chance. They were unwell. They took them to the hospital, and then when they analyzed things, they found the virus is there. You can have the child can be a carrier without presenting any symptoms. I'm aware that some children had presented some diarrhea. No more than that. Very rare. As I said, the most affected are 50, 60 and above. Although I've seen, and there were cases, people as young as 30. But mainly with the underlying health problem. I think most people are going to say if you're all happy, just basically would like to thank you. شكرا اللي تابعونا. وممكن تكلمت على طاهر source of the virus، تكلمت عليه من قبل. إذا ممكن ترجع لللايف، ما نحبش نعاود طول على الناس، ترجع لللايف اللي درناه، كل الأسئلة هذه موجودة. Daddy Yakar. Yeah, you stay at home, play whatever you like. See, it's really difficult when it comes to politician. In terms of strategy, you cannot. This is the way I look at it. You cannot have every single person on earth at home, because there will be no life. You have to have key people going out and about. Key, when I say key people, and it depends on your infrastructure. If you are basically wealthy enough, you got good economy, you got good resources, you got human resources, you can manage a situation by having most of people at home and having just the key people basically going out and about, because they are health professionals, they are in the police, they are in social services, they work in the garages where keeping engines running is vital, working in labs and all that. They need to go out, but not every single person, especially the one who can work from home. Still, washing hands is vital. I think I wrap up this. Thank you very much. شكرا للمتابعة. السلام عليكم، ونشوفكم في فرصة أخرى إن شاء الله.